هي علينا ابشع شعور انك تفز من عز نومك بهالبرد بس مشان تفوت على الحمام. هلا بطير النوم من عيوني. قايم روح واجي على السريع. ايخ، من هذا النشيط اللي ضابب الاحرامات؟ اما انت ضبيت الاحرامات؟ ايه انا ضبيتهم. يا رب دخيلك، والله حاسس لسه في نوم بعيوني. رايح اجيب الاحرام واجي. بسم الله الرحمن الرحيم. شو في؟ شو بك؟ طار النوم من عيوني، ما عاد اقدر نام. ايه قوم من قبل، قوم قوم. قايم. ابي بدك شيء؟ انا واصل شوي لعند رفقاتي، ما بطول. ايه تمام، بس لا تتاخر. يلا ماشي، سلام عليكم. مع السلامة. الو الو ربيع، الله يرضى عليك قوم تعال على السريع، ابوك كسر الصحون والكاسات والفناجين، ما خلى شيء ما كسر، وحتى الابواب الشبابيك، قال بس بدي اياك تجي. يلا يلا تعال على السريع. والسريع. ايش يا غزال؟ ايش يا جحش؟ امي قالت لي تعال على السريع، ابوك بده اياك، كسر البيت، هبط الدنيا، قلت اجيت على السريع شوف شو في، شو صاير. انا بس سالته وين ربيع لاني كنت نسيان انك قايل لي رايح لعند اصحابك، هذا السؤال بس. بالله بربك بس هيك؟ لك مين هاي جوالي عن الشحن؟ الله يرضى عليك يكسبك الرضا يخلي لي اياك، اوعى تقيمه عن الشحن رح يفصل، ما فيه بنوم. والله جاي دقيقة لاشوف قديش فيه. اخس 99 فيه. ايه ما بيأثر، خليه خليه حتى يصير 100%. الله يرضى عليك. ماشي رح خليه، بس بدي اعرف انت شلون بتقتنع انه الجوال امتلى بس صار 100%؟ يا رب دخيلك على شغل البيت، والله العظيم انكسر ظهري، ما حدا بحس بحدا. ربيع؟ ايه امي قولي لي شو؟ بتعرف اليوم في وحدة سألتني عنك. وحدة سألتك عني؟ مين هاي؟ إيه ما بقول لك، أول شيء بدك تساعدني بلم الغسيل. لا أنت خليك قاعدة، أنا بلمهم، أنا بلمهم، خليك قاعدة. طيب يلا. امي لميت الغسيلات، طويتهم وحطيتهم جوا، قولي لي مين هاي؟ بس في كم صحن بالمجلة، الله يجبرك. هي علينا، طيب ماشي رح سويهم. امي سويتهم للجليات، قولي لي مين هاي؟ ايه اسمك واقف واقف، هات المقشي بس كنس هيك البيت على السريع. ايه طيب ماشي. امي هاي لميت الغسيل وطبقته وجليت الجلي وكنست البيت، قولي لي مين هاي؟ ايه الله يعطيك العافية، الله يعطيك العافية. بنت ام خالد سألتني عنك. بنت ام خالد؟ ليش مو خرسة بنت ام خالد؟ ايوه هاي هي. شلون سألتك عني لكان؟ اه؟ امي ايه حمودي قول لي شو؟ قولي لي ابي هلا يعطيني 50 ليرة. ايه طيب هلا بقول له. طيب ماشي. امي قلتي له لابي على الموضوع شيء؟ انو موضوع؟ لك الموضوع اللي قلت لك اياه من شوي بالمطبخ. الموضوع اللي قلت لي اياه بالمطبخ؟ انو مطبخ؟ ما موضوع شو؟ لك امي انت سمكي شيء؟ شو قصدك ولا يعني انا ما فيني مخ؟ الموضوع اللي قلت لك عليه انه بدي 50 ليرة. ايه مشان 50 ليرة. ابو ربيع حمودي بده 50 ليرة معك؟ لا ما معي. قال ما معه. والله جاد شكرا، فضلتي على راس اهلي من فوق.